جناتك الخاطئ، وارحمني وسامحني وطهرني من كل انس رجولك وكل جاي استستر القيد. تبارك الله الهنا كل حين الان وكل اوان والى دهر الداهرين. امين. المجد لك يا الهنا، المجد لك ايها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياه. المجد لك ايها المسيح الهنا يا رجاءنا، المجد لك ايها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان المالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياه. هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص ايها الصالح نفوسنا. قدوس تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي امراضنا من اجل اسمك. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للاب والابن والروح القدس الان وكل اوان والى دهر الداهرين امين. ابانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، لياتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا الجوهري اعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري، في الحزن فرجت لي، ترأف علي واستمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى أنتم ثقلون القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا في قلبي من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا، فبالسلامة أرقد وأنام معا لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى أعد يا رب ونجي نفسي؟ خلصني لأجل رحمتك، فإنه ليس في الموت من يذكرك وهل في الجحيم من يعترف لك. قد تعبت في تنهدي، أحم في كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، عتقت في جميع أعدائي، ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم. فإن الرب قد سمع صوت بكائي، سمع الرب تضرعي، الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي، وليعود ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى انقضاء، حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أطع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ يا أنظر واستجب لي أيها الرب إلهي. أنا رعيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنونني يبتهجون إذا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل اسم الرب العلي. انظر واستجب لي أيها الرب إلهي. أنا رعيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد، ولا يتضحك علي أعدائي، فإن جميع الذين يرجونك لا يخزون. يخزى الأثمة باطلا، عرفني يا رب طرقك وسبلك علمني. اهدني
وأرجعني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت إلهي ومخلصي، وإياك رجوت النهار كله. اذكر رأفتك يا رب ومراحمك، فإنها منذ الأزل هي. خطايا الشباب والجهل لا تذكرها، لكن على حسب رحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يصنع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالحكم، يعلم الوديعين طرقه. كل طرق الرب رحمة وحق للذين يلتمسون عهده وشهاداته. من أجل اسمك اغفر خطيئتي فإنها كثيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره؟ نفسه في الخيرات تسكن ونسله يرث الأرض. الرب عز لأتقيائه ولهم يعلن عهده. عيناي إلى الرب في كل حين لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني فإني وحيد وفقير أنا. أحزان قلبك قد كثرت فأخرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد كثروا وبغضة جور أبغضوني. احفظ نفسي ونجني فلا أخزى فإني عليك توكلت. الودعاء والمستقيمون لصقوا بي لأني إياك رجوت يا رب. أنقذ يا الله إسرائيل من كل أحزانه. عليك يا رب توكلت فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي مسمعك وأنقذني سريعا. كن لي إلها عاضدا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت عزي وملجئي، ولأجل اسمك تهديني وتعولني. تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. إنك أبغضت الذين يحفظون الأباطيل الكاذبة، وأنا على الرب توكلت أفرح وأبتهج برحمتك، لأنك نظرت إلى تواضعي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء بل أقمت في السعة رجلي. ارحمني يا رب فإني حزين وقد اضطربت بالغيظ عيناي ونفسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالتنهد. ضعفت بالمسكنة قوتي واضطربت عظامي. صرت عارا عند جميع أعدائي ولجيراني جدا وفزعا لمعارفي. والذين رأوني هربوا عني خارجا. نسيت مثل الميت من القلب وأصبحت كإناء هالك، لأني سمعت المذمة من كثيرين يسكنون حولي، وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا على أخذ نفسي. وأنا عليك يا رب توكلت وقلت إنك إلهي وفي يديك آجالي. أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يضطهدونني. أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك يا رب. لا أخزى فإني دعوتك، بل يخزى المنافقون ويهبطوا إلى الجحيم. ولتصر خرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتقار. ما أعظم كثرة صلاحك يا رب الذي ادخرته للذين يتقونك. صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم في ستر وجهك من عربسة الناس، تظللهم في مظلة من مقاومة الألسنة. تبارك الرب فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة. وأنا قلت في جزعي إني قد ألقيت من أمام عينيك، فلذلك سمعت صوت تضرعي إذ صرخت إليك. أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بإفراط. تشجعوا والتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. الساكن في عون العلي في ستر إله السماء يسكن، يقول للرب هو ناصري وملجئي هو إلهي فعليه أتوكل. لأنه ينقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب، بمنكبيه يظللك وتحت أجنحته تلتجئ بسلاح يحوط بك حقه. فلا تخشى من خوف ليلي ولا من سهم والطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من وقعة وشيطان نصف النهار. يسقط عن جانبيك ألوف وربوات عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون، بل تنظرهم بعينيك وتعين مجازات الخطأ. لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، لا يقترب إليك شر وضربة لا تدني من مسكنك.
لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك، وعلى الأفعى وملك الحياة تضأ وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه واستره لأنه عرف اسمي، يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأمجده، طول الأيام أملأه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. معنا هو الله، فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. اسمعوا إلى أقصى الأرض لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا لأن الله معنا. لأنكم وإن قويتم فستنغلبون أيضا لأن الله معنا. وأي رأي افتكرتم به أولاشيه الرب لأن الله معنا. وأي قول قلتموه لا يثبت فيكم لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له لأن الله معنا. والرب إلهنا فهو الذي نقدسه ويكون لنا خوفا لأن الله معنا. وإن كنت عليه متوكلا كان هو لتقديسا لأن الله معنا. فسأكون عليه معولا فأخلص به لأن الله معنا. آنذا والأولاد الذين أعطانيهم الله لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما لأن الله معنا. أيها السكان في بلد الموت وظلمته نور يشرق عليكم لأن الله معنا. لأنه قد ولد لنا صبي وابنا أعطينا لأن الله معنا. وهو الذي رئاسته على عاتقه لأن الله معنا. وسلامه ليس له حد لأن الله معنا. ويدعى اسمه رسول الرأي العظيم لأن الله معنا. مشيرا عجيبا لأن الله معنا. إلها قويا مسلطا رأي عيسى السلام لأن الله معنا. أبا الدهر الآتي لأن الله معنا. المجد للآب والابن والروح القدوس لأن الله معنا. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين لأن الله معنا. معنا هو الله، فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا. إذ قد عبرت المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب لي العشية مع الليلة بغير خطيئة يا مخلص وخلصني. المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. إذ
قد عبرت النهار وأسبحك يا قدوس، وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مختالة يا مخلص وخلصني. إن طبيعة الشرابيب غير المتجسدة تمجدك بتسابيح عادمة السكوت، والسرافيم الكائنات ذوات الستة الأجنحة يعلونك بأصوات لا تهتو، وجنود الملائكة كلهم يسبحونك بتهليلات مثلثة التقديس، لأنك قبل الكل لم تزل أيها الآب، ولك ابنك نظيرك في عدم الابتداء. وبما أنك حامل روح الحياة المساوية لك في الكرامة، توضح أن الثالوث بلا انفصال، أيتها الفتول الكل قدسها أم الإله، ويا معيني الكلمة وخدامه، يا جميع مصافي الأنبياء والشهداء، بما أن لكم الحياة الخالدة، تشفعوا من أجل الكل بغير انقطاع، فإننا كلنا في الشدائد وقعون، حتى إذا نجونا من ضلالة الخبيث نصرخ بتسبيح الملائكة قائلين: قدوس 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 يا مثلث التقديس، يا رب ارحمنا وخلصنا، آمين. أؤمن بإله واحد، آب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، كل ما يرى وما لا يرى، وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساو للآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء، الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البلطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء جلس عن يمين الآب وأيضا يأتي بمجد يدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجود له ومجد الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي آمين. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. أيتها السيدة الكل قدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا جميع قوات الملائكة السماويين ورؤساء الملائكة القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح تشفع بنا نحن الخطأ.
أيها القديس يوحنا النبي السابق والصابغ ربنا يسوع المسيح تشفع بنا نحن الخطأ. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. أيها القديسون المشرفون الرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا أباءنا الأبرار المتوشحين بالله الرعاه ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا أباءنا الأبرار المتوشحين بالله الرعاه ومعلم المسكونة تشفعوا بنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلنا نحن الخطأ. يا قوة الصليب الكريم المحيي الإلهية غير المقهورة التي لا تدرك لا تخذلنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ. يا الله اغفر لنا نحن الخطأ وارحمنا. يا رب أنت تعرف عدم رقاد أعداء الذين لا يرون وضعف جسد الشقي قد علمته يا خالقي، فلذلك أستودع روحي في يديك فاسترني بأجنحة صلاحك لئلا أنام إلى الوفاة، وأنر عيني العقليتين بتنعم أقوالك الإلهية، وأنهضني في وقت موافق إلى تمجيدك بما أنك صالح ومحب للبشر. انظر إلي وارحمني. يا رب إن مداينتك لمرهوبة، إذ يكون الملائكة واقفين والناس محشورين والكتب تفتح والأعمال تكشف والأفكار تستفحص، فأية مداينة تكون مداينتي أنا المضبوطة بالخطايا؟ من يطفئ لهيب النار عني؟ من يضيء ظلمتي إن لم ترحمني أنت يا رب بما أنك محب للبشر؟ مجد للآب والابن والروح القدس. دموعا أعطني يا الله كما أعطيت قديما المرأة الخاطئة، واجعلني مستحقا أن أبول قدميك اللتين أعتقتاني من طريق الضلالة، وأقدم لك طيبا ذكيا رائحة عيشة نقية مقتناة بالتوبة، حتى أسمع أنا أيضا صوتك الحسن إيمانك خلصك امضي بسلام. أنا وكلا وآني من دهر الداهرين آمين. يا والدة الإله، إذ قد حويت الثقة بك التي لا تغذل فسأخلص، وإذ أحرزت نصرتك يا كلية الطهارة فلا أخشى، فأطرد أعدائي وأهزمهم متخذا سترك وحده كالدرع، وأهتف إليك متضرعا إلى معونتك الكلي اقتدارها، فخلصيني أيتها السيدة بشفاعتك، وأنهضيني من النوم المظلم إلى تمجيدك بقوة ابن الله المتجسد منك. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا من هي أكرم من الشروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله، حقا أنك والدة الإله، إياك نعظم باسم الرب بارك يا أب. بصلوات أبائنا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. يا رب يا رب يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار، نجنا من كل أمر يسلك في الظلمة، وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية، أهلنا أن نجوز مسافة الليل بلا
عيب غير مجربين من المساوئ. أنقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين. هب نفوسنا تخشعا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة المرهبة. سمر أجسادنا بخوفك وأمت أعضاءنا التي على الأرض لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، وأقمنا يا رب في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك وناجحين في وصاياك بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت مبارك معه ومع روحك الكلي قدس الصالح والمحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا لنسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمثل كثرة رأفتك امحو مآثمي. اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، طهرني فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي. قلبا نقيا اخلق في يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. منحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثم طرقك والكفر إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات. فذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب مسارتك صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. يا رب استمع صلاتي وليبلغ إليك صراخي. لا تصرف وجهك عني في أي يوم أحزن، أمل أذنك إلي في أي يوم أدعوك استجب لي سريعا. فإن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي اضطرمت كالوقود. ضمرت كالعشب ويبس قلبي لأني ذهلت عن أكل خبزي. من صوتي تنهدي لصق عظمي بلحمي، شابهت الغيهب البرية وصرت مثل البومة في الخربة. سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح، النهار كله عيرني أعدائي والذين يمدحونني كانوا يتحالفون علي. لأني أكلت الرماد مثل الخبز، وكنت أمزج شرابي بدموعي. من أمامي رجزك وغضبك فإنك رفعتني ثم طرحتني. ومالت أيامي كالظل وأنا يبست كالعشب، وأنت يا رب إلى الأبد تدوم وذكرك إلى جيل فجيل. أنت تقوم فتترأف بصهيون لأنه وقت الرأفة عليها، لأن الوقت قد حضر. إن عبيدك قد سروا بحجارتها ويحنون إلى ترابها. وستخشى الأمم اسمك يا رب، وكل ملوك الأرض مجدك، لأن الرب يبني صهيون ويظهر بمجده. قد نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم، فليكتب هذا إلى جيل آخر، والشعب الذي يخلق يسبح الرب. إنه قد تطلع من علو قدسه الرب من السماء أشرف على الأرض، ليسمع تنهد المقيدين، ليحل بني المائتين، حتى يخبر في صهيون باسم الرب وبتسبيحته في أورشليم. عند اجتماع الشعوب جميعا والملوك لكي يعبدوا الرب، أجابه في طريق قوته: أخبرني بقلة أيامي، لا تقبضني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال. أنت يا رب في البدء أسست الأرض، والسماوات هي صنع يديك، هي تزول وأنت تبقى، وكلها تبلى كالثوب وتطويها كالرداء فتتغير. وأنت كما أنت وسنوك لن تفنى، أبناء عبيدك سيسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الدهر. أيها الرب الضابط الكل، إله آبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق،
يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجة وختمتها باسمك المرهوب المجيد، يا من يرهب الكل ويرتعد من وجه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأة لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن الطويل الأنات الجزيل الرحمة التواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رأفتك حددت توبة للخطأة للخلاص، فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ، فإني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر، قد تكاثرت آثامي يا رب قد تكاثرت آثامي، ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي، وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر قدامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك، فالآن أحني ركبة قلبي مبتهلا إلى صلاحك. أخطأت يا رب أخطأت وبآثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تزجني في أسافل الأرض، لأنك أنت هو الله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحمتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين. آمين. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يترحمنا، قدوس الله قدوس قوي قدوس قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، يا رب اغفر خطايانا، يا سيد تجاوز عن سيئاتنا، يا قدوس طلع واشفى مرادنا من أجل اسمك، يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الجوهري أعطنا اليوم، واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه، لا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. ارحمنا يا رب ارحمنا، لأننا متحيرون عن كل جواب، وهذا التضرع نقدمه لك نحن الخطأ أيها السيد فارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس، رحمنا يا رب لأننا عليك اتكلنا، فلا تسخط علينا جدا ولا تذكر آثامنا، لكن انظر الآن بما أمنك المتحنن وأنقذنا من أعدائنا، لأنك أنت إلهنا ونحن شعب وكلنا صنع يديك وباسمك ندعى الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. افتحي لنا باب التحنن يا والدة الإله المباركة، فإننا باتكال عليك لا نخيب، وبك ننجو من كل الشدائد، لأنك أنت خلاص لجنس المسيحي. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم
يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولدهر الداهرين آمين. يا من هي أكرم من الشروبيم وأرفع من جمع القياس من السرافيم التي بغير فساد ولا ذكنت الله ويحق وعدة الله إياك نعظم باسم الرب بارك. صلواتي أبينا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين. أيها السيد الإله الآب الضابط الكل الرب والابن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس اللاهوت الواحد والقوة الواحدة ارحمني أنا الخاطئ وبأحكام تعلم بها خلصني أنا عبدك غير المستحق فإنك مبارك إلى دهر الداهرين. آمين. هلم نسجد ونركع لملكنا وإلهنا. هلم نسجد ونركع المسيح ملكنا وإلهنا. هلم نسجد ونركع المسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. اللهم أصغ إلى معونتي يا رب أسرع إلى إغاثتي ليخزى ويخشى الذين يطلبون نفسي ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون إلي الشر يعود في الحين خازين القائلون لي نعمة نعمة وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك يا الله وليقل في كل حين الذين يحبون خلاصك لتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني ومعيني ومنقذي أنت يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع صلاتي وانصت بحقك إلى طلبتي استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكم مع عبدك فأنه لن يتزكى أمامك كل حي لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي وأجلسني في الظلمات مثل موت منذ الدهر وأضجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي. تذكرت الأيام القديمة تهذت في كل أعمالك وتأملت في صنع يديك بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر. أسرع فاستجب لي يا رب قد فنيت روحي لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك فأني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه فأني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب فأني قد لجأت إليك. علمني أن أعمل مرضاتك لأنك أنت إلهي. روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة من أجل اسمك يا رب تحييني. بعدك تخرج من الحزن نفسي ورحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع الذين يحزون نفسي لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة. نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح ويا أيها الروح القدس أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب يا رافع خطيئة العالم ارحمنا يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا لأنك أنت وحدك قدوس أنت وحدك الرب يسوع المسيح المسيح في مجد الله الآب آمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد خطئت إليك يا رب إليك لجأت فعلمني أن أعمل رضاك لأنك أنت هو إلهي لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله آبائنا ومسبح وممجد اسمك إلى الأبد آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكال عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصاياك مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تعرض لك ينبغي المديح بك يليق التسبيح لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. يا رب القواتكم معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك
أدعوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سوى سبحوه بحسب كثرة عظمته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سوى. سبحوه بلحن البوق، سبحوه بالمزمار والقيثارة. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان سبحوه بالطبل والمصاب، سبحوه بالأوتار وآلات الطرب. يا رب القوات كن معنا سبحوه بنغمات الصنوج، سبحوه بصنوج التهليل، كلنا سما فلتسبح الرب. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سواك. يا رب القوات ارحمنا. سبحوا الله في قدسي، سبحوه في فلك قوته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا في الأحزان معين سوى. المجد للآب والابن والروح القدس.
يا رب لو لم يكن قديسك شفعاننا وصلاحك متشفقا علينا فكيف كنا نتجسر ونسبحك يا مخلص يا من تباركه الملائكة بغير فتور فيا أيها العارف مكنونات القلوب اشفق على نفوسنا الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين كثيرا تكاثرت ذنوبي يا والدة الإله فإليك لجأت يا نقي طالبا الخلاص فافتقدي نفسي الضعيفة وتشفعي إلى ابنك وإلهنا أن يعطيني غفران المساوي التي فعلتها أيتها المباركة وحدك يا والدة الإله الكلية قداسة لا تبينيني في زنيحة حياتي يا شفيع الأنام بل أنت عضديني وارحمي يا رب ارحم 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 الكثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى العمل بوصاياك قدس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نقي نياتنا نجنا من كل حزن وشر ووجع حطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا مع عسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه فإنك مبارك إلى دهر الداهرين آمين يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولا دهر الداهرين آمين يا من هي أكرم من الشروبيم وأرفع مجد من قياس من السرافيم التي بغير فساد ولا كلمة الله وهي حق وعدت الله إياك وعظم بسم الرب بارك ليترأف الله علينا وليباركنا وليضئ بوجهه علينا ويرحمنا آمين أيها الرب وسيد حياتي أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة نعم يا ملكي وإلهي هبني أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين أخوتي فأنك مبارك إلى دهر الداهرين آمين يا رب ارحم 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 أيتها الفائقة القدسى وأت لا خلصينا أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروس الله العادمة العيب البريئة من الأدناس يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر والطبيعة جنسنا المقصات أقرنتها مع السماويين يا
يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترزليني أنا الخاطئ الأثيم المتدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة ذاتي، الصائر بالعزم الخامل عبدا للذات العمر، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا المفرط الخاطئ، واقبلي من شفتي الخاطئتين ما أقدمه إليك من الابتهال، وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه، ويتجاوز عن جميع هفوات التي تفوق الإحصاء، ويردني إلى التوبة ويجعلني وصياه فاعلا مختبرا. واحضري عندي دائما أيتها الرحيم الشفوق الوادة الصلاح، أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة، امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وأرشديني إلى الخلاص، وأما في وقت خروج نفسي الشقية فتداركيني من حولي، ولقتام مناظر الجن الأشرار أقصي عني بعيدا، وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجني من العقوبات المؤبدة، وأوضحني وارثا لشرفي ومجد ابنك وإلهنا الغامد وصفه الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي، بنعمة ورأفة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبتي للبشر الذي يليق به كل مجد وإكرام وسجود، مع أبيه الذي لا بداءة له وروحه الكلي قدس الصالح والمحيي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة النفس والجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة أيها الآب والابن والروح القدس الآن إلى دهر الداهرين آمين. أيتها المجيدة المباركة والدة الإله الدائمة البتولية، قدمي صلاة إلى ابنك وإلهي متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك، عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت كنفي وقايتك. السلام لجميعكم ولروحك، نحن رؤوسنا للرب لك يا رب. أيها السيد الجزيل الرحمة الرب يسوع المسيح إلهنا، بشفاعات سيدتنا الكلية الطهارة والدة الإله الدائمة البتولية مريم، بقوة الصليب الكريم المحيي، حامي هذه الكنيسة المقدسة وحامي هذه الرعية المباركة المحروسة من الله، بطلبات القوات السماوية المكرمة العادمة الأجساد، توسلات النبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان، القديسين المشرفين الجادرين بكل مديح، القديسين المجيدين الشهداء المتألقين بالظفر، أبائنا الأبرار متوشحين بالله، القديسين الصديقين وكيما وحنا جدي المسيح الإله، تقدم عيد بشارة والدة الإله الذي نقيم لتذكاره الشريف عيدا مباركا وجميع قديسيك، اجعل يا رب طلباتنا مقبولة، آمين. هبنا غفران زلاتنا، آمين. استرنا بستري جناحيك، اطرد عنا كل عدو ومحارب، امنح السلام لحياتنا، ارحمنا يا رب وارحم عالمك وخلص نفوسنا، بما أنك صالح ورحيم ومحب للبشر اغفروا لي يا إخوتي أنا الخاطئ، لنصلي من أجل سلام العالم، من أجل أبينا وبطريركنا يوحنا، من أجل حكامنا ومؤازرتهم في كل عمل صالح، من أجل الغائبين عنا من آبائنا وإخوتنا، من أجل الذين يخدموننا والذين يرحموننا، من أجل الذين يحبوننا والذين يبغضوننا، من أجل الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، من أجل نجاة الأسرى وخلاصهم، من أجل المسافرين برا بحرا وجوا، من أجل المطروحين في الأمراض، يا رب لنصلي أيضا من أجل خصب أثمار الأرض، يا رب من أجل الذين شيدوا هذه الكنيسة المقدسة مع جميع السابق انتقالهم من أبائنا وإخوتنا الأرثوذكسيين الراقدين ها هنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم، يا
يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. ونحن ايضا ارحمنا يا رب وخلصنا بما انك صالح ورحيم ومحب للبشر. امين. اغفر يا رب للذين يبغضوننا والذين يظلموننا، عامل بالخير الذين يعملون الخير. امنح يا رب اخوتنا والمختصين بنا كل ما يسألونه للخلاص وحياة أبدية. تعهد الذين هم في الأمراض وامنحهم الشفاء. دبر الذين هم في البر والبحر والجو. أيد عبيدك المؤمنين، نجهم من كل الضيقات. امنح الذين يخدموننا ويرحموننا غفران الخطايا، رب الأطفال هذب الأحداث، شدد الشيوخ، عز المحزونين، اجمع المتفرقين، اعتني بالأرامل، اعضد اليتامى، اشفي المرضى. اذكر يا رب اخوتنا المأسورين والذين هم في اي حزن وشدة وضيق، مع جميع المفتقرين الى تحننك العظيم. اذكر يا رب الذين يقدمون الأثمار والذين يصنعون الإحسان في هياكلك المقدسة. هبهم يا رب كل من يسألونه للخلاص وحياة أبدية. أما الذين أوصونا نحن غير المستحقين أن نصلي من أجلهم، ارحمهم يا رب عظيم رحمتك. اذكر الذين سبق انتقالهم من أبائنا وإخوتنا، ارحمهم يا رب حيث يشرق نور وجهك. اذكرنا يا رب نحن أيضا عبيدك الخطأ الأذلاء غير المستحقين، اهدنا في سبيل وصاياك بشفاعات أمك الكلية الطهارة، سيدتنا والدة الإله دائمة البتولية مريم مع جميع القديسين، فأنك مبارك إلى دهر الداهرين. آمين. أيها المسيح الإله، إن يا أحبة أنه بكرة صباحاً لا تقام خدمة القدسات السابق تقديسها، فقط صلاة السحر. جمعة مساءً صلاة الغروب مع خدمة الأبيات للدور الرابع. السبت صباحاً الساعة 8:30 صباحاً صلاة السحر، والساعة 9:30 خدمة القداس الإلهي لمناسبة عيد بشارة والدة الإله. بصلوات أبائنا القديسين أيها الرب يسوع المسيح، إلهنا ارحمنا وخلصنا. آمين.